محد غاثني بس انا مغثوث، واحس الروح تطلع والله مرات، واجي القلب واقول يجوز بي صوت ونظيف القاه مثل قلب الحمامات. جا ليش اختنق بوكات الغروب وادور حجه حتى ابكيلي دمعات؟ وليش بصدر احس صياح مخنوق، وليش الوحد ومتروس زينات؟ اش كثر قايلها بس جيب اللي يصدقون، يا خي عون الخلص من دنيته ومات. الحمد لله اذا على العافية بخير، بس بنفسه بات بلايا حسبات. يجي الليل بسوالف ما ادري منين، اشكال يجيب لو يترسني صفنات. ومرة اضحك واقول ان فرصة وتروح، وتان الثانية تعوض خسارات، وتان الثانية وتمر السنين، وارد اندم واقول لا حرامات. المهم يا اهلي يعرف ايش بيا وارتاح، انا مو زين ساعة وزين ساعة.